الإسلام. فما يجري في تلك الأرض المباركة هي علامة على قوة المسلمين أو ضعفهم. إن أردت أن تعرف أحوال المسلمين في أي زمن لا تحتاج إلى كثير دراسة ونظر وبحث. ارمي ببصرك ثوب الأقصى وانظر، فإن كانت الأقصى محررة فنحن في عزة وقوة، وإن كان المحتلة فذلك مؤشر على ضعفنا وغفلتنا. أخبروا أولادكم أن المسلمين لما دخلوا القدس لم يكن فيها يهودي واحد، فالمسلمون لم يأخذوا القدس من اليهوديين والإسرائيليين، إنما أخذوها من الرومان، وقد دارت دولة اليهود على ذلك على بابليين. أخبروا أولادكم أن الأقصى هي أرض المعراج والإسراء. أخبروا أولادكم أن المسلمين لما دخلوا القدس لم يكن فيها يهودي واحد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.